تعرف، والله خسارة يطلقتوا ساعة، كنتوا couple sympathique. شوية شوية نسمع كريم. حبك تصبر عليا شوية على النفقة. ضحكني، أنا النفقة اللي تحكي عليها أنا صابرة عليك، تو عندي 11 من شهر. وال contrat هذا؟ اي. ال chef intraitable. ملا فاش تستنى باش تبدلوا الشيف؟ ليه يا ولدي؟ صلي على النبي، وصيت بوه، بوه وصاه، قال له كل شيء تبدلوا كان شيء المرأة تنجم تبدلها والشيف لا. شنو معناه سي كريم intraitable؟ معناها الحاج عمل له هبوط، يفلسني انا ويفلس ال restaurant. ما نعرفش علاش ما حسيته باش يطلع خوك. تعرف الشيف عباس كان جاي خويا، راهو ورث معايا في الدار وال restaurant كيما ورثت انا. ملاك هذه nutritionniste، حكيت معاها على ال restaurant وقلت لها باش تلقى لنا des solutions، وافقت وغدوه الصباح جاي. تو انت بجدك الشيف عباس باش يقبل؟ ملاك؟ تعرفها؟ هي نعرفها، ملاك تاع الانستغرام. مرحبا مرحبا. يعيشك. ال resto مش مشرح بالكل، راهو يلزم الديكو وتمشي مع thématique نتاع الكارتة. كان نتبع ال thématique نتاع كارتتنا يظهر لي باش نعمل décoration نتاع سبيطاره. لا لا، انساها الكارتة القديمة، نحكي على الكارتة الجديدة. هو راهو الواحد في داره حتى الكوجينة الديكو نتاعها لازم يعطيها أهمية كيما الصالة وبيت النوم، يعني nappe مزيان، المنادل يبداو قماش، ال couvert يبدا منظم وكامل، هذاك الكل يخلق حميمية مع العائلة. مادام تحكي على الكارتة، هاو جاي المهندس الاول نتاعها. على خير، شكون ما يعرفش عباس؟ الشيف عباس، عايشك. شيف. Ah bon، صار جيت لل restaurant نتاعنا قبل انت؟ لا لا، ما حصليش الشرف، اما تفرج في الفيديو نتاعو المشهورة. حتى انت شفت الفيديو؟ بالله قداش عمل من j'aime و partage. partage بالملايين، اما تقصد j'aime pas. حتى انا شفت الفيديو بتاعك، اما ما ذقتش ماكلتك. يلزمك تذوق ماكلتي باش تعرف اللي الماكلة الفرشكه والصحية زاد عندها نكهة وبنه. انا جوي تمخميخ، انا كي ما نغطسش العنكوش في زيوت الكفتاجي والكبده ما نعملش bon كيف. وشكون قال لك ما تغطسش؟ انا الكفتاجي نعملوا نفس البنه والنكهه بطريقة صحيه، البطاطا والفلفل والطماطم في ال four والكبده على المشوى، tellement بنين تاكلوا بلاش خبز. يا كرايب، كفتاجي حشيش. لا لا، هكا انت غلط فيا. تو هكا تصورها سليطه بالنعناع والتابل الاخضر وبحذاها filet حوت مشوي، بنه ونكهه و de bonnes calories. هاي des bonnes calories، والله يعطيك الصحة على ال calories. اشوي يا كريم اشوي. Bien sûr، اشوي زيد اشوي، خاطر خير من المقلي، وخذها قاعده، كل حاجة طيبة سله سله ابن. اش قال سي كريم؟ وهو كذلك، انا موافق. موافق؟ ليه ليه قلبت الفيستا والكارتة؟ شوفوا، انا نحب نكون واضحة معاكم من الاول. كي كلمتني مدام انيسة وحكيتي على ال situation تاع ال restaurant عجبتني الفكره، قلت هذه فرصتي باش نطبق les théories نتاعي على ارض الواقع. انا اهم شيء اموري تمشي على ارض الواقع. باهي، اما راني مانيش شيف، انا نجم ننصح ونعاون في les recettes. هي وانا باش نعمل؟ انت اللي باش تطيب. شنية؟ يعني انا باش نولي الصانعة بتاعك؟ هكا يا شيف، حشاك، انت الشيف وتقعد ديما شيف. انا التحدي نتاعي، قصدي التحدي نتاعنا، ان نعاودو نديماريو restaurant بنفس الشيف وبكارتة جديدة. ايش قولك يا شيف؟ شيف. اي. OK، متفقين. باهي برشا، mais خلوني نتكتك un plan d'action ونشوفكم bientôt. اما احنا ما فرحناش بيك، en plus عندي مرتي تحب تعمل معك selfie. Avec plaisir، اما يلزمني نزرب باش نصور فيديو للمتابعين. اي، تفضل، مش بعيد. Bye عباس. تفضل. خلينا نمشي انا توا. زيد اقعد بحذنا شويه وما نشربوك قهوه. المرة الجاية promis، هاني شو ديما بحذاكم عاد. Surtout بحذايا انا، نقصد في ال restaurant. هاي تفضل تفضل. سلام. سلامه، à bientôt. ميرسي كريم. عايشك، مرحبا، تفضل. فكرة هائلة ياسر. عجبتك؟ شنو عجبتني؟ نحكي على الفكرة يعني. يا حتى أنا نحكي على الفكرة. Bon، ملاك زادة ما عندك ما تقول فيها الحقيقة. شنو هي ملاك عندك ما تقول فيها؟ انت tapé dans l'œil. شنو هي؟ وانت تحب تطبي العين الاخرى؟ شبيك؟ خد بالك. هاي هاي. سي كريم، يا سي كريم، سي كريم، يا شيف، يا شيف، يا سي كريم. يا اخي ما ثم حد ولا شنو الحكايه؟ اسكت يا جابر، اسكت. شيف. اسكت اسكت اسكت، لا يسمعك. شكون؟ الحاج كان يكلم فيا. ها؟ اما حاج؟ الحاج كان يكلم فيا هاكا في ال couloir. يا شيف لاباس؟ لاباس لاباس. لاباس عليك؟ ما كان يكلم فيا الحاج ويضحك. هي كواترو تصويره، كيفاش يكلم فيك يا حاج؟ كلمك سمعته؟ سمعته سمعته بوذني. وش حكى لك؟ ما نتذكرش. جبد لك عليا؟ ما يعرفكش انت. ما يعرفنيش ملكي، ما يعرفنيش، انا ايش دخلني؟ الحسيلو شيف، خلينا نمشي انا نقصد ربي خاطر مزروب شويه، وكمل احكي معاه انت. مثبت كلمك؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله، الله يقدر الخير. الحسيلو شيف، احكي معاه وفضوا اموركم، مشاكلكم الكل فضوها وانا خليني نقصد ربي خاطر مزروب. نتقابلوا مرة اخرى يا شيف، هاي في الامان يا خويا. لا. بالسلامه. يا جابر، يا جابر، ما تخلينيش لا. وحدي. لا، مزروب انا. يا مزروب. جابر، ما تخلينيش وحدي حتى يرجع كريم. لا لا، تو نرجع لك، ما نبتاش ان شاء الله، ما نبتاش ما نبتاش، ماشي على روحي. حاسيلو يا شيف، هاي سلامه، كمل احكي معاه بالكدا وخذوا مشاكلكم الكل، الله في الامان. امان يا جابر، تخليني وحدي. كهو يا شيف كهو، مرة اخرى ان شاء الله، مرة اخرى، مرة اخرى، خلينا نقصد ربي. صباح الخير، صباح النور. Voilà. بايخ، جبني في قص. بابا يا اخي ما خلصتش الويفي؟ لا لا، خلصت، اما حاجتي بيك متركزوا معايا، حاجتي بشوية وقت من وقتكم الثمين الضائع. شوفوا يا جماعه، في بالكم ال restaurant تشمع الايامات، وماذا بينا ندخل مع بعضنا في سياسة التقشف. شنو هي سياسة التقشف؟ تقصد بها مصروفنا؟ لا، معناها لا للتبذير الهمهامي، لا للكسكروتات، لا للتحريشات، لا للجزوزات، لا للجاتوات، ولا للفريتات. ما انت تحب تقتلنا. هذا الكل باهي لصحتكم. مش صاحب مكتوبك زاد. هيا ولا وليد، هيا هيا، قوموا نمشيو اقراو. ما قلتليش، le courant est passé entre chef وملاك؟ الشيف مش عجبته الحكاية بالكل. Ah bon؟ وعلى كيفه، وهذه فرصته. N'a pas le choix. اي وهي عجبتك؟ الحكاية؟ ليه ملاك؟ كشنو؟ ك nutritionniste. حتى تشوف يا اخي. وكشخص. حتى تشوف شنو باش يصير. انا الحكاية الكل قبلتها على خاطرك راه. اي بيه، normalement انت ما تقبلش النصايح نتاعي. De toutes les manières انا عطيتهم لك وتوا la balle est dans ton camp. اعمل بيهم اللي تحب. لا نفدلكم، لا ولا نفدلكم. معناها انت تقبل في النصايح نتاعي. ايش كنت نحكي انا صباح؟ على les économies. هي شنو المشكل؟ هذا جاتو شريتو من البارح، شنو نعمل؟ نطيشو؟ تو ناكلو وغدوه نبداو نستحفظوا. يا بنتي استحفظ على بدنك. خايف عليا الناس منا؟ خايف عليك وكهو. وحكاية التقشف راهو ce n'est qu'un prétexte. راهو نحب الاولاد ياكلوا ماكله صحية وبنينه وفي الدار. طيب ربي، عندي mail لازم نجاوب عليه. زيد اقعد بحذنا شوية وما نشربوك قهوه. المرة الجاية promis، انا نولي ديما بحذاكم عاد. Surtout بحذايا انا. باش تخمم؟ فيك. انا هاني هوني. لا، نخمم في مشية ليبيا يعني وكيفاش باش تخلينا وحدنا. بربي علاش تكبر فيها الحكاية؟ انت تبارك الله ماكش صغير. كانك على عايشه، تبارك الله على بنتي كبرت وتنجم تتصرف وحدها، وعلى فادي اتو نهزو معاي. فادي وين باش يمشي معاك؟ ما فادي عنده مكتب، عنده صحابه، بوه شاورته؟ تشاور بوه على خدمتي؟ هذاك اللي مازال. لا لا، تشاور بوه على ولده، هاك انا شاورتني. لا، انت علمتك chéri، ما شاورتكش. اعلموا اعلموا. تي بربي علاش باش نعلمو؟ تي هو يقعد بالجمعة وجمعتين وحتى بالشهر ما يشوفش ولده، انت تقول لي يعلمو. يا خويا انا indémêlable في مشاكلكم اي. فادي يا اخي، شبيك مشيتش تقرا؟ خاطر حبيت نقول لك حاجة ما كنتش نجم نقولها قدام جماعة. على شكون جماعة؟ عايشة وكريم جماعة؟ توا عائلتنا هذوك. هي ما خاطر حاجة تخصني أنا با. ما يقول لي شبيك. سمعتوا البارح شي وما سلمش عليه. إمام مزروب، عنده برشا قضيات باش يقضيهم، تو تشوف في ال week-end. حتى مطلقين وصلت تدافع عليهم. مانيش ندافع عليه هنا، ندافع على ولدي. تو كي تكبر تفهم. هاني قلت لك sûr في ال week-end تشوفه، d'accord؟ رعتيني كضحك. على ضحكتين. تحب اي برا اقرا، برا برا تلوش فيها انت. Oui، اهلا بيك رمزي، لاباس؟ اش تعمل بربي؟ وقتاش ناوي تشوف ولدك؟ نجم تقول لهم الشخطورات نتاعك اني انت عندك ولاد لازمك تتلاهي بيه. D'accord؟ ماذا بيك sans faute ال week-end هذا تشوف. OK؟ يعطيك الصحة. بارك الله فيك. مليح. هم هذا. ايش تعمل؟ بمطرقه زنزير وما تنحيش من الغنج هذاك. صبح صباحك ريا. صباح الخير، سامحني. تو نشريو matériel جديد ومعون جديد وتناجر جدد. الحمد لله عليك، كي باش تشري matériel جديد عييت نجري وراك. اما انا شيف وقتاش قلت لي؟ انت قلت لي ربيت الكبده على ال matériel القديم. ها؟ هيا رد بالك، هكا راك بديت تتملص من المسؤولية. مسؤولية؟ مسؤولية شنو اللي تبدل في ال restaurant؟ الكارتة باش تتبدل والديكور باش يتبدل، على هذاك جبنا معنا ملاك. اه، ملاك اللي عندها 10,000 abonnés باش تعلمني انا الكوجينه؟ باهي، فك علينا من ملاك. اذا كان كل شيء تبدل، ايش قعد؟ قعد اللي انا باش نقدم استقالتي. انا ما نحبش نبدلك، نحبك انت تتبدل. كريم، انت اللي تبدلت وما عادش عندك الثقة فيا. تحكي على الثقة؟ اي تصدق انا البارح وانا عرفت انت مسح كونتراتو مع الحاجة. حاج الله يرحمه، الحاج مشى ومشى معاه العز، وكان على الكونتراتو نتنازل لك ونقدم استقالتي، وذيك البلاكه نتاع الشي عباس ردها شي ملاك. اوه، شو تموت على الفوفعه ومن الحبة تبني قبه. يا سيدي استقالتك مرفوضة والتنازل نتاعك زاد. تعرف كريم شو مقعدني في ال restaurant؟ العشرة والماء والملح اللي كليناه مع بعضنا، وزيد بوك قبل ما يموت وصاني عليك. انت زاد وصاك؟ الله يرحمك يا بابا، وصيت الناس الكل على الناس الكل وخليتنا قصير. هاي خليك. برا بركة، مش زيد ولا ناقص، شو عنده باش يصير؟ يا اخي شنو هذا؟ معناها صباح عاملين حملة توعية وانتي توا نازلة على الجاتو، ما نصدقش. انتي محسوب هذا ثالث محسوب كهو. انا قلت نكملوه الجاتو الكل، comme ça نبداو نطبقوا في les instructions تاع كريم. هاي مش لازم، هتهو كله سكر. شبيك مروحة توا انتي؟ يا اخي ما جاش ال prof؟ مانيش قد بعض يا نيس، يا اخي روحت. بسم الله على بنتي، شبيك شنو صار؟ شيء شيء. عايشة. عايشة. عايشوشة. شبي بنتي؟ لاباسة؟ مانيش بنتك ومش لاباس ونحب نقعد وحدي، حد ما يحكي معايا. نعرف اللي انا مانيش ام، اما اني نحبك كيما بنتي ولا اكثر. اش قولك كان نمشيو نتفرجوا في فيلم تو؟ قلت لك نحب نقعد وحدي يا اخي ما تفهمش. باهي OK، سامحني كان قلقتك. شابر. اهلا بسي كريم. اهلا وسهلا، اهلا يا خويا شنو احوالك؟ شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ صح لاباس؟ شنو امورك؟ لاباس انت عليك؟ لاباس؟ ربي يخليك. يعيشك ربي يعزك، الله يفضلك. ما تقولي جبت لي commande وال restaurant مسكر. يا ودي la commande لا générale، يا ودي جيت نطل عليك ونسال على احوالك. فيك الخير، صدقني فيك الخير. يعيشك ربي يعزك. ايه. يا ودي رانا خويين، رانا عشرة، الفايدة الكل في العلاقات الانسانية هذيك هي اللي تبقى. نحن ال restaurant هاو سكر، انت شنو امورك شنو دنيتك؟ تي انا بيدي نفوتكم بالصبر، الامور مضعضعه ولا جاي شيء. لاباس؟ تصور وليت نسلك فيها نبيع في خبز الكوش. نتذكر قبل كنت تجيب لنا في خبز الطابون. وي عليك خبز الطابونه، بالله تتذكر؟ ابوي يا ودي الخبز قبل كان روح كي اخرى، كان مطعم اخر، بنه اخرى، كانوا كلها الياف. شوف الباكيت تو كيفاش بيضة مصفده ما جات حتى شيء. صحيح. ماهيش صحية حتى طرف. لا والغريب العباد تويك ولات تستهلك في الخبز اكثر من قبل. يا ودي مرة نسمع في الراديو يحكيوا على مضار الخبز، يا سيدي في الملح يقول لك كان، في السكر يقول لك كان. صحيح. وزيد ماست نسوق في الكهرباء خفت. لا سي كريم انا ذاك هو عندي كتبة الارض، باش نرجع خويا نزرعها والمنتوج نهبط نبيع بروحي. معقول؟ واذا بقيت ناقص ندور عليك الفلاحة في السواني، نمشي لك الصياده نتاع الفلايك، وين جايب سلعه نظيفة فريشكه باهيه نود بها الكليونات نتاعي. تمشي فيه المشروع نقبل عليك السلعة الكل. إيه لكن سي كريم تو انتم هذه نحن باش نبدلوا الديكور، باش نبدلوا الكوجينه. هي المشكلة في الكارته. هو انتم اخي الماكلة نتاعكم ماكله تونسية. انت تعرف الماكلة التونسية، خاطر توا اك الريق نتاع المرق وك الحراقم وك الزيوت ما عادش يمشي مع المنتوج الجديد اللي انا ناوي ننتجه. نحن باش نحافظوا على الماكلة التونسية الزمنية، اما باش نحوا منها التشخشيخ اللي هرب العباد، معناه باش نحافظوا على الاصل ونبدلوا المضمون. باقي ما فهمتكش سي كريم. معناها باش نبدلوا تقول انت طريقه التطيب، باش نعملوا حاجات في ال four، حاجات مفوره، وتبدا نفس المطعم. هي لكن ما تناقض تو انت. راهي الماكلة التونسية راهي كلها ما يقوم على دمات، على الهريسه الحارة، على المطمطم. هذاك الكل في مخهم، في مخهم كل شيء باش يتبدل، فاهم؟ معناها تولي السلعة فريشكه صحية. ونبدلوا طريقه التطيب تحضير. كذلك. ايه الحكاية هذه نمشي معك فيها وممكن ياسر تنجح. انا بقات لي مشكلة واحدة. اللي هي؟ هي. اهلا شيف، صدقني توا بركة كنا جابدين عليك بالخير. بالخير، تفضل. شنو هذا؟ استقالتي légalisée في البلدية وتنازلي على هبوطي. يصلي على النبي يا شيف، وسع بالك يا خويا، ايش صار هو؟ ما عنديش الحق نقدم استقالتي؟ عندك الحق تقدم استقالتك وعندي الحق نرفضها. يا شيف امسحها فيا يهديك. شنية مساحة فيا؟ شنية مساحة فيا؟ قدري وقيمتي وبرستيجي مسحت بيهم الأرض. شوف يا شيف، انا راني نجم نكون الحكاية راني مانيش فاهمها بالضبط. انت كي مش فاهمها يا جابر، شو مدخلك بيني انا وخويا؟ ايش مدخلني؟ لا لا عندك الحق، عندك الحق، انا ايش مدخلني بيناتكم؟ توا هكا توا باهي يا خويا، هاني باش نقصد ربي، هاني باش نخليها لك واسعة وعليك. لا لا يا هو كده تحت درة. جابر. في الامان. جابر. بالسلامة، خذوا اموركم بينات بعض. يا جابر. هكا هو. ريح السد. اخرج جاي. هاي باهي، اهدى ارتاح. وانت كريم هاي كملاك اشبع بها وربي يوجهكم خير. صباح خير. الله يرحمك يا حاج، مشيت وخليتني نعاني.